عليكم السلام. الو. أي عليكم السلام. كيف يا مولانا؟ معاك بخيتة. أهلا يا بخيتي. كيفك؟ تمام؟ مرحبا، عليكم السلام. انا مولانا انا قاعد فوق التكل، جا الراجل قال لي اخرتي الغدا ما اخرتي الغدا، قام دفرني. أي. قشط شلوت. أعوذ بالله. بس قام طار فوق ضرب الحلة حقت الملاح. اها مولانا التبيخ اللي انكشح ده غضاء وغدر ولا اهمال مني؟ أها، شكرا لأخوتنا بخيتي. بنقول له بخيتي واخوات بخيتي، الحلة اللي انكشحت دي بقت حلة اللي للعدس غداء وغدر، كمان بقت اللي للفاصوليا غداء وغدر. إلا يا أخواننا يا عباد الله، الحلة اللي انكشحت دي بقت مطبوخة بسمك ولا بجداد، ده الإهمال زاد. ما زلنا متواصلين معاكم ونسمع اتصال آخر. عليكم السلام. الو. مرحبا، عليكم السلام. السلام عليكم. مرحبا، عليكم السلام. معانا. ما منو عليك الله؟ هيا ولدي معاك الإذاعة. وي إذاعة بعمل missed call. معلش يا ولدي نتعرف عليك. أي أنا قاعد جنب تليفون ده جاني missed call. معاك دين منيان ألو فرول نيات. دين. دين منيان ألو فرول نيات. هيا ولدي المهلة دين. قول نيات. نيات. باقي جليو. مرحبا بأخونا نيات، نديك سؤال احتمال تكون فايز معانا في حلقتنا الليلة. أنا دار بسألك يا مولانا. ما شاء الله يا ولدي تفضل. زير بتاع مويه بعرفه؟ أي زير المويه بخبره. زير بتاع مويه. أي بخبره زير المويه ما عليه يا ولدي. زير مويه ده بخطوه ليه؟ زير المويه بيغطوه عشان الهواء والجراثيم والأتربة. والله ما كده. عشان ما يجي شافع ولا مجنون يرمي له حجر ولا نصيب الزمان. لا لا ما كده. يا ولدي الله يرضى علينا وعليك، زير ده بيغطوه ليه شنو؟ زير بغطوه عشان ما بغطى براوي يا شيخنا. شكرا لكم. نسمع اتصال آخر واتصال مجدد. أي عليكم السلام. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ازيك يا مولانا؟ مرحبا، عليكم السلام يا بنيتي. بنيتك منو؟ معك تامر. تامر. ايوه. أعوذ بالله. تامر. ايوه يا مولانا معك تامر. أي تامر وليد. ايوه. مخير الله. أي تفضلي. يا مولانا عندي سؤال. أي تفضلوا. انا واصحابي في الجامعه قررنا نكون جيش. وكلهم مثلك. ايوه. مخير الله. يلا طبعا يا مولانا عارف شنو؟ يعني احنا جايين شايلين معانا الكاتشب والجل والايس كريم. ما شاء الله مجايين تب. هاي ماشيين نحرر فلسطين. ما شاء الله فلسطين مرة واحدة. ايوه. طيب يا مولانا لو مشينا حررنا فلسطين هل يجوز لنا نضبح اليهود؟ يا اخواننا ويا عباد الله، بنقول لي تامر واخوان تامر باقي مشيتوا فلسطين وحررتوها ما تضبحوا اليهود، تعالوا اضبحوا لنا ده.